عطل ومش عارف اعمل ايه. عصب يا ناس، وقف وقف. والله ما هزرش، عطل واديني قاعد عليه مش عارف ادور. كانك واقف مش فاضي ومحاله بالبلا وفي اللاجونة ومش عارف اعمل ايه. حد يلحقني بقى. ايه؟ يلا يلا. يا لما ايه؟ ايه اللي حصل؟ ماله؟ معرفش. معرفش مان. ماله؟ انت بتسأليه؟ بيتفتح ازاي ده؟ ده اسمه ايه؟ لسه من الكربلاتير بوظ. زي ما انت شايف. هو خرج ليه؟ من الفايبريشن يا برنس. غلطة ما تعملش فايبريشن، حاول تعمل سايلنت. حاضر. ماشي؟ حاضر. كده اهو اهو. انت بتعمل ايه؟ بوريلك ده اهو، دي ناحيتي انا. هو تقريبا. وبعد كده بنقوم قافلين بقى العلوصه دي. Thank you.